احسن حاجة غديرها غيتا ان شاء الله غديرها، تمشي تكمل. انا pour moi لكندا ودير شي حاجة tout ce qui هادشي ديال ال social media، théâtre، عطا الله ما دير. مبروك عليها. انا بالنسبة لي اصعب حاجة وقعت لها غتكون هي اكبر انطلاقة لها، وهي تجي معاها كندا. j'espère que كندا، حتى l'Europe ما نبغيهاش لها، l'Europe طيح عليها الدين. كندا تقدر تجي معاها، الله يسهل عليها. صافي هادشي داز، صيفطوا لها les messages de soutien et d'amour. راه j'imagine غتدخل تقرا وغتشوف. انا كنت كنعرفهم نقول لها ما نعطيوهاش التليفون حتى تنسى القضية، وشي صاحبتها ولا صاحبها ينقي les messages من انستغرام كامل ديالها، وديك الساعة يعطيوها تليفون. ان شاء الله باذن الله غيتا الى وصلوا لك الناس هذا ال message، هادشي اللي وقع est un tremplin pour une nouvelle vie dans un autre pays et je t'encourage de partir. شوفي الا عندك شي حد في les États-Unis اجي، عندك شي حد في le Canada سيري. Canada plein d'opportunités pour les jeunes filles comme toi. Tu es jeune, tu es jolie, tu es intelligente, tu as de l'humour. بعدي من l'environnement اللي ما بقاش لايق لك. كان خاص توقع شي حاجة باش تحركي، هي وقعات، وخديها comme un message de l'univers، ما تاخديهاش comme شي حاجة qui va زعما t'anéantir. بالعكس، هذيك c'est السبه المخيره، la vraie raison pour partir et recommencer ta vie ailleurs. انا هذا c'est mon message. وعلى سلامتك، ما واقع والو، ما طاري والو، راه كتشدو كاع نيت حاصلين شي في شي وصافي كيتنسى الموضوع. ولكن شكرا، حاجة اخرى عاوتاني خليتيها درس للبنات، ما كايناش شي حاجة سميتها الدار. انا راه شهور وسنين وما كنقولها للبنات الدار لا، الدار لا، الدار لا، طوموبيل لا، عندك طوموبيل. Tant que tu ne connais pas très bien la personne ما يجمعني معاه لا دار لا دوار. المغرب هذاك، هانتوما شوفوا 2025 باقيين واحدين في هادشي.